هادي logement F5 تقوليه couloir وال hall. La superficie هنا عندهم فيها 166 mètres carrés، la superficie كبيرة بزاف ما شاء الله. هادي séjour، les ouvertures aluminium، balcon sous plafond BA 13. هادو les portes من l'Espagne، من اسبانيا. نبلع الباب على الحس. couloir كبير ما شاء الله، كبير علامة. هادي petite chambre toujours sous plafond، هنا راه بال plâtre تاع les chambres. هذا balcon، terrasse accessible. هادي deuxième chambre فيها une fenêtre. ال chambre الاخرى فيها بالكون، هذه فيها une fenêtre كبيرة ما شاء الله، تحسبي راكي في علامة. هذه la troisième chambre راها مبلعه فيها السلعة ولا ما نعرف. هذه هنا كي débarras زيادة، هنا débarras زيادة اللي بغى يديرها بلاكار ولا كاش حاجة. هادو les sanitaires تاني ماهمش كاملين. عجبتني هذه ال débarras كبيرة علامة، خاص هنا غير باب و تلفت غاية قش ولا كاش حاجة. هادو كذلك les sanitaires، هنا ما كاينش الضو. هادي تاني débarras الساعة علامة، superficie كبيرة. هادي cuisine ouverte sur le hall ما شاء الله، bien équipée. هنا دوك يزيدو غير chaudière، يزيدو la chauffe-bain، يديرو كلشي. وهذا بالكون، تقول بالكون قداه كبير تبارك الله علامة. هادي بلاصة la chaudière. même اللي طلع منها علامة شابه، الوسع علامة، الوسع كبيرة. La superficie هنا راها 166 mètres carrés. هادي logement لي en face F4، هادي F4، F4 تاني كبيرة. ندخل هنا hall، petit hall، هنا couloir كبير. ها هي les chambres، chambre فيها بالكون. هادي ال chambre فيها les sanitaires تاعها ماشي كاملين. ان شاء الله الوسع علامة. هذه séjour، الصاله جاية arrondie، voilà. و la cuisine toujours يديروها ouverte sur le hall. هادي chambre واحدة اخرى. La cuisine، في la cuisine كاين balcon، balcon راه كبير. ما شاء الله. ها هما هنا، كنت انا هنا في هادو logements كيما قلت لكم، rez-de-chaussée premier étage commerce.